سلام، مرحبا بكم في فيديو جديده، معاكم شوشو من قناة شوشو بيوتي ديزاد. كيما راكم تشوفوا الدنيا مخلطه عندي، وكيما شفتوا في العنوان واحد المشتريات هاد الخطرة صراحة سقامولي وحبيت نشاركهم معاكم ونخليكم السعر، نخليكم détails شوية على كل produit اللي شريتو باش نستعملو. نتوما ما عليكم غير تتبعوا هيا ومعايا، خليو لي like للفيديو s'il vous plaît، aussi مش مشتركين في القناة يشتركوا. مالا ارواحو تشوفوا واش شفت في هاد ال sachet، والله غير سقامولي هاد الحوايج، اول مرة ثما حوايج بصح ملاح. شوفوا الحاجة الاولى جبت هذا nouvelle formule تاع لوريال باري بحجم كبير، جل ولا سيروم ولا crème hydratante، جاية كريمة شوية مخدومة ب l'aloe vera water و acide hyaluronique، هذاك اللي معروف حتى في les produits تاع اورديناري. soin water جاي جل. شوفوا l'hydratation تاعو jusqu'à 72 heures pour une peau fraîche et éclatante، يعني راه مليح بزاف 72 ساعة، يعني 3 jours la peau تاعك مرطبه روعه، وجربته déjà. جبت البونجات هادو زوج تاع ال gommage دير ب 20 mille. هذاك le sérum تاع لوريال باغي نخليه لكم راه ب 260 الف. وهادو شوفوا من داخل تاع كي ديروا gommage وترنخيهم شوية وتمسحي وجهك مليح، يعني بلا ما تغسلي وجهك et tout تخدمي بيهم ال gommage تاعك يعني، ومن بعد من البونجات اللي تعاودي تغسليهم وتعاودي تستعمليهم. عجبوني يعني جبت منهم. جبت le gel douche هذا من غراسياس، هذه la marque راهي معروفة عندها aussi اللي على بالي برودويات صبغة تاع الشعر، ريحته يا البنات تهبل تهبل تهبل. la première fois اللي حنستعملو voilà كان يتحل غير منا من فوق، ريحته بزاف هايلة، فيه les goûts بزاف، وانايا خيرت هذا يكون تاع الورد، حتى ال packaging تاعو مليحة بزاف. يدير هذا ب40 الف، ونخليكم aussi هنايا بقداه exact اذا نسيت. نيفيا black and white، علاه نشري هادي؟ parce que anti les taches jaunes ولا les taches les traces plutôt jaunes ولا ال blanc، هايل بزاف تحكملك 48 heures. من الحاجات اللي شريت تاني البنات جايين cute بزاف، هادو les rasoirs تاع spécial جايين durables تاع الحواجب برك زعما، mais انا راح نجربهم bien sûr للوجه، ماشي راح نستعملهم جهة الحاجب parce que انا مش من النوع اللي نلقط ولا نحي حواجبي بزاف، donc راني هنا نتعافر كيفاش نحلها. جايين فيها ثلاثة ويديروا ب25 الف spécial، قلتلكم اللي تحب mousse spécial تاع الحواجب خادمين هذا ومليح خير من هذاك اللي يتباعوا ثلاثة aussi مع بعضهم يكونوا تاع الوجه. انا عجبوني هادو وبربي ان شاء الله راح نستعملهم الوجه normal، ونعاود نسي نقول لكم la couleur تاعهم بزاف مليحة وجايين هكا cute. برك وانتم تفرجوا la vidéo هذه البنات نعاود نوصيكم خليوا لي غير j'aime، والله ما حتدي منكم حتى حاجة، واللي يتفرجوا هما جدد اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. زيدوا نشوفوا حاجة اخرى، شريت هذاك ricil وهذيك ال vernis ricil هذا من روبي روز، جايين بزاف فيه les couleurs هادو، يجي ricil و look يدير ب45 الف. البنات بزاف بزاف مليح وما يطيحش الشفار وما يسيحش في العينين كي تغسليه ولا démaquiller. انا اول مرة ديما نحب نجربو، mais اول مرة راح نجربو، ومن داخل كل couleur ب brosse تاعو. شريت هذه aussi ال vernis، شريت واحد الحق واحد la couleur في الخمار وال sac، وقلت نجرب معاها ال vernis هذا يدير ب 20 mille و qualité تاعو شوية مليحة même من داخل. ما على باليش des fois ننسى ما نجرب لكمش الحاجة حتى نعود ندير في المونتاج باش نتفكر، يا سبحان الله. alors هنا في الحاجات المفتو شوفوا تاني واش شريت. شريت هذا sac، الحق لقيتهم solde، شريت ال sac هذا la couleur هذه يعني ما عنديش فيها، وانا الناس اللي ما يعرفونيش ولا اللي يعرفوني نشتي ال noir ونشتي ال marron، حوايجي كامل noir marron في les couleurs foncées برك، ما نلبس les couleurs rarement هكا في الربيع في الصيف. شريت له هاد الخمار bisou bisou، mais non انا ما نحبش نلبس الالوان كامل، قلت الخمار نديرو نلبسو وحده وال sac نكاسيه مع couleur واحدة اخرى كيفو وخلاص. وهذه هي المشتريات. Bon كيما قلت لكم الاسعار اني قلتها، سييت نقول ال max تاع les produits اللي شريت السعر تاعها، واللي ما لقيتش. نكتب لكم هنا برك. كيما le sac هذا شريتو solde غير ب90,000. هذا ما كان. voilà هذه هي la vidéo تاع اليوم، نتمنى تكون عجبتكم وكانت خفيفة ظريفة. ما عليكم غير تشاركوا في القناة باش نجيب لكم فيديوهات واحد اخرين، وميرسي بزاف ليكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة. سلام.